هل لو رجع بيكم الزمن حتختاروا انه تكونوا مشهورات؟ تعليقات غيرة وحسد بشكل مو طبيعي، قلت مستحيل الناس طبيعيين. بحس خلص بقول انه اذا الله كاتب اموت بموت. اسم الله. اللي بتكون شخصيته شوي اقوى من الغير بيكتم، بيفكر انه الموضوع ما بيأثر عليه. ما تبكي، أنا I relate to you a lot لأنه فاهمة عليكي. وأصلا الشخص اللي بيمثل إنه قوي وبيكون هو عنده قوة، بس دائما هو قوي قوي قوي، الناس بتبطل تشوفه ضعيف. تعالي أعطيني hug، انتي وجعتي قلبي. الليلة وانت كمان. الليلة. انت كمان I will hug you، يعني مش إنه I don't hug you. كثير بتفتح هالسالفة الليلة. مشكلتي دمعتي بتنزل بسرعة، يعني أنا مو حساسة. لا تبكي guys، محارم please. خلص لا علبة تبكي. المحارم اليوم. انت ليه بحسك متضايقة؟ يعني ما أنا مشكلتي إنه ما بتأثر بلحظتها، بجمع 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 بعدين تفقع معي. بس بحسك.